في هذا الفيديو غادي نشوفوا ارعب فيلم في تاريخ السينما اللي تسبب في 9 الوفيات ديال الناس اللي مثلوا في ذاك الفيلم. هذا الفيلم ماشي مجرد سيناريو عادي تكتب كما الافلام، وانما واحد النسخه اللي ملعونه. تخيل معايا البلاطو ديال التصوير تحرق بلا سبب، من غير واحد الغرفه اللي باقي لحد الان كيسولوا كيفاش. في عام 1973 خرج للسينما واحد من ارعب واخطر الافلام في تاريخ البشريه. المعنى ديال هذا الفيلم، الاسم ديالو هو انه طارد الارواح الشريره. هذا الفيلم كان مرعب لدرجه انه اي واحد كيتفرج فيه كيسخف، وكاين اللي كيهرب وكيبقى كيبكي. ولكن الصدمه الكبيره ملي مشيت قلبت على هذا الفيلم لقيت ان هاد المشاهد اللي شافوهما ما كتسواش حتى 1% من داك الشيء اللي في السيناريو بالذات. المهم القصه كتبنى على واحد الدري اللي صغير كان عايش في الجحيم مع اللمس كما كنقولوا، مع الشياطين. والاكثر من هذا الشيء كاين اللي كيقول بان النسخه الاصليه ديال هذا الفيلم ملعونه وحبسوا التصوير ديالها بزاف د المرات بسبب الكوارث اللي كيوقعوا والوفيات اللي كتوقع بدون سبب. في الحقيقه بطل القصه اللي كنا شفنا في الفيلم بنت صغيره، ولكن هي في الحقيقه كان ولد صغير سميتو رونالدو كامل كتعرفوه، ولكن ماشي رونالدو اللي كنعرفو كرة القدم. كيعيش مع واحد العائله في الولايات ديال ميرلاندا الامريكيه في عام 1949. هذا الولد كان متعلق بزاف بخالته اللي كانت مهتمه بهادشي ديال العالم الروحي واستحضار الارواح، وهي اللي علمته كيفاش يلعب باللوحه الويجا. هاد الويجا انا ما عرفتهاش الصراحه، هي لوحه مشهوره كيقولوا باش يتواصل مع العالم الاخر. وفجاه الخاله ديالو توفات، والولد بقى كيمر بواحد الظروف نفسيه صعيبه. كيدخل للبيت مظلام وكان كيبقى يلعب في داك اللوحه، هو كان كيعتقد بلي انه غادي يقدر يتواصل مع خاته اللي توفات. والو داز واحد الوقيته والديه بداو كيسمعوا الهراس في البيت، الزديح، الجاج. تخلعوا هما طلعوا لقاو الابن ديالهم في السرير كيطلع حتى السقف ديال البيت وكيرجع يتزدح. صافي هنايا بقاو الخلعه، بداو كيجيبوا اطباء نفسيين، كيجيبوا بزاف ديال الناس باش يحاولوا معاه، ولكن حتى حد ما لقى شي تفسير طبي ولا علمي لهذا الشيء اللي كيطرى لهاد الدري هذا. ملي عجز الطب تماما، صافي العائله ما بقى ليها حتى حل غير انها تلتجئ للكنيسه وتطلب المساعده. وجاب واحد القسيس اللي معروف كان سميتو ويليام بودري. هذا ويليام واحد القسيس اللي معروف عندهم هما، كان كيعيش ديما واحد الرعب اللي حقيقي لدرجه انه كان كيكتب داكشي اي حاجه كتوقع له في واحد المذكرات السريه اللي كيكون مخبيهم هو على هادشي اللي كيشوفوه هذا العالم هذا. هنا صافي ملي بدا الطقوس ديال طرد الشياطين، الصوت ديال الولد تبدل تماما في ثانيه واحده، ولا واحد الصوت اللي غليظ بحال داك الانسان. حنا الا كنتي حضرتي على شي واحد فيه الجن كيبقى يهضر بواحد الصوت اللي غليظ، وبدا كيدوي لهم بواحد اللغات اللي عمره هو قراهم ولا عارفهم هو اصلا ولا سمع حتى عليهم. صافي هنايا بداو كيشوفوا العائله تصدموا واحد الصدمه الكبيره، وبداو كيشوفوا ان الجسد ديال الولد بدات كتظهر فيه واحد الجروح وواحد الذراع فيه وبزاف د الحوايج وما يمكنش. هنايا قال بلي ان الولد ولا واحد القوه، ولات عنده واحد القوه خارقه من عالم الجن وداك العالم كامل. هذه هي القصه الحقيقيه اللي وراوها لنا في الفيلم، ولكن هنايا الحقيقه مازال ما شفناهاش. هذا المخرج ويليام فريديكن ملي بغى يصور الفيلم في عام 1972 بدات كتوقع واحد الامور اللي غريبه. داك الموقع ديال التصوير تحرق داك الاجهزه كامله، وهنا الصدمه ان الغرفه اللي ما تحرقاتش هي اللي كان فيها داك الطفل اللي هما كيبدلوا داك السيناريو بصفه بنت ياك. وداك الارواح اللي تمايا قررت انها ما غاديش يمثلوا هذا السيناريو هذا، بالخصوص في داك المنزل اللي ما كانوش عارفينه هما ديال داك الطفل اللي كان عايش تما. صافي ملي مشاو هنايا بداو كيقلبوا في القصه ديال داك المنزل ديال من كان وشنو وقع فيه، ومشاو عند داك العائله عاودوا لهم نفس السيناريو اللي دايرين في الفيلم، وقالوا لهم بلي انهم نتوما هنا اللي دايرين هاد البلايص ديال التصوير هذه هي اللي وقع فينا المشكل، وهنا فين الولد ديالنا وكان مسكون وكانت هنا خالته، وهنا فين علماتو وكذا وهادشي كامل. تخيل معي شو راه صدفه متشابهه، واحد الدور اللي عاش واحد الانسان قبل وهما جاو غير يصوروا وداروا هذا السيناريو، يعني اي واحد جا تما غادي يعيش هذا السيناريو هذا. المهم الفيلم غادي نكتب لكم الاسم ديالو في التعليق ياك، وغيبقى ديما واحد الفيلم اللي زوين وواحد اللحظه اللي شو سبحان الله هما ما كانوش اصلا عارفين شنو وقع تما، وهذاك السيناريو اللي كاتبينه هو اللي وقع لذاك الدري.
ما يمكنش. المهم الدراري وصلت حتى لهنا والدريات كيبقاو الدريات كتقول الدراري كاملين راه خوت لايك متابعه. وجيت للطبيعه لهنايا صراحه ما لقيتش فين غنصور، الدار فيها الصداع، وهنايا افضل. هنا ان شاء الله غنبقاو ديما نصوروا تقريبا. والا بنت لكم راه كنشوف هكا مزيان بزاف، التليفون راه طايح شويه وما حافظتش الاسماء، ما حافظتش بزاف، كنبقى نجبد لكم الاسماء هكا. تهلاو في راسكم الدراري.